السلام عليكم اخواني اخواتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى ان شاء الله يلقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال وتكون ان شاء الله بصحه جيده. اليوم ان شاء الله غنشارك معكم هذه الحلوه هذه اللي كتجي زوينه ولذيذه في نفس الوقت. يعني المكونات فيها بسيطه، وغير هي تبعوا غير المراحل ديالها حتى الاخر، حيت هي فيها شويه هكا ديال المراحل. فكنتمنى لكم تتبعوا حتى الاخر الفيديو. وانا كنبغي نشكر جميع الاخوان والاخوات اللي من المغرب وخارج المغرب، وكنتمنى لكم فرجه ممتعه. وكنقول لكم ما تنساونيش اخواني اخواتي من التعليقات ديالكم واللايك ديالكم. ودابا مع المقادير والطريقه ديال الوصفه. هنا عندي 3 البيضات، عندي 100 غرام ديال السكر، عندي 25 غرام ديال النشا، وعندي 70 غرام ديال الدقيق، وعندي 700 غرام ديال الياغورت او الزبادي، وعندي كيس ديال الخميره غناخذ فيه غير 4 ديال الغرام فقط. انا عندي شويه ديال اللوز افيلي، وعندي التفاح، وعندي شويه الكركاع، وعندي شويه ديال المشماش يابس مقطع طريفات صغيرين. انا اول حاجه غادي نفصل ما بين البيض والصفر. غادي نحط الخليل الصفر بوحدو، غادي نحط البيض بوحدو هنا كما كتشوفوا. فهنايا بالنسبه لاول حاجه غادي نبدا بياغورت هو الاول. غادي نضيف ليه الدقيق، يعني 70 غرام ديال الدقيق، غادي نضيف ليه 25 غرام ديال النشا، هنا غنضيف ليه شويه ديال البودره ديال اللوز، يعني 20 غرام اللي درت ليه. فكانت هاد البودره ديال اللوز غير انا اللي ضفتها، يعني هي في الحقيقه في الوصفه ما كايناش فيها، ولكن انا ضفتها لها. صافي هنا كنخلطوا داك الدانون مع داك الدقيق والنشا وداك اللوز مزيان حتى كينسجموا مع بعضياتهم. المهم انا هنا حاولت انني ما سرعتش الفيديو تقريبا بزاف، يعني في واحد الوقيته شويه اللي كنت سرعته. انا هنا بغيتكم باش تشوفوا المرحله ديالها كلها، يعني هكا واخا شويه الفيديو غيجي شويه طويل، لكن معليش الواحد هكا يصبر ويتفرج. المهم اللي كيهمو الامر. انا غادي نزيد 4 غرام ديال الخميره فقط، ما ديروش الباكيه كلها، غير 4 غرام فقط اللي ديروا. يا كتجي في شكل كتجي مفشفشه، وفي نفس الوقت كتجي بواحد يعني من الداخل كتجي بحال مفزكه، والمذاق ديالها زوين. صافي انا كنخلط هذيك الخميره مع الدقيق وهذاك دانون والنشا. صافي هنا غادي نخلي هذاك على جنب، غادي نحيدو. من بعد غادي ناخذ الصفر ديال البيض، غادي نزيد ليه شويه الملحه، وغادي نضيف ليه شويه ديال داك السكر، داك 100 غرام غادي نقسمها، غادي نخلي فيها واحد شويه. صافي انا غادي نخلط هذاك الصفر ديال البيض مع داك الملحه والسكر حتى نحسوا بشويه بداك السكر شويه بدا يزيدو. صافي انا غادي نخلي هذاك تا هو على جنب. من بعد غادي ناخذ البياض ديال البيض، هي فيها شويه ديال الخدمه، ولكن كتجي زوينه، واحد المذاق ديالها مختلف على داك الكيك. صافي هنا غادي نطرف داك البيض ديال البيض، غادي نطلعو مزيان، يعني حتى تيولي بحال هذا سميتو. المهم يطلع البيض ديال البيض يطلع مزيان. انا غادي نزيد داك شويه ديال السكر اللي خليت. انا هنا راه فيا ميسر على الفيديو، ولكن ما بغيتش انني نسرعو، قلت هكا باش ما نحركش لكم المراحل، حيت بعض المرات داك التسريع ديال الفيديو كيقدر شحال من حاجه كدوز فيه ما كتبانش. صافي هنا من بعد ما كما كتشوفوا البيض راه طلع مزيان،
صافي هنايا عندي كلشي واجد، فغادي نبدا نخلط. غادي ناخذ داك الصفر، غادي ناخذ غير شويه بشويه وكنخلط مع داك البيض باش ما ينزلش فيا داك البيض، يعني كما كتشوفوا غير من التحت للفوق هكا باش يتخلط، وفي نفس الوقت البيض يبقى يشد هكا سميتو ما ينزلش. انا غادي نبدل داك الفوي حيت هذاك ما عجبنيش في الخدمه ديالو. صافي انا غادي نبقى نخلط شويه بشويه كما كتشوفوا. كنخلط غير شويه بشويه يعني من التحت للفوق. صافي انا من بعد ما خلطتهم دابا غادي ندوز، غادي نضيف شويه ديال البودره ديال الفاني، واحد تقريبا 4 معالق. انا غنبدا نخلط شويه مع داك الياغورت والدقيق، غنبدا نهز شويه من هذاك وغنبدا نخلط عاوتاني بنفس الطريقه غير من التحت للفوق. يعني هنا دائما كيكون التخلط غير بشويه. المهم راه شو انا الطريقه كيفاش كنخلط غير بشويه باش هكا حتى كينسجموا مع بعضياتهم. المهم انا غادي نبقى مستمره بحال ما حتى غادي نكمل هذاك البيض المهم داك البيض وهذا اللي خلطنا. غنبقى غادي نخوي غير شويه ونحرك، نخوي شويه ونحرك حتى غادي نكملهم كاملين، يعني حتى غيتخلطوا ليا مزيان. صافي هنا كما كتشوفوا انا راني خلطت داكشي مزيان الخليط، ودابا غادي ناخذ المول دهنته وفي نفس الوقت لصقت له هذاك الورق ديال الطبخ. غادي نخوي النص ديال الخليط، غادي نحاول انني هكا نقادو مزيان، يعني النص الكميه اللي غادي نخوي فقط. هنا انا خديت التفاح، هنا قطعته طريفات رقاق بزاف. صافي المهم هنا غادي نبدا نقاد ليها شويه في التفاح. المهم ماشي بالضروره ان يجيو مقادين، انا المهم سواء كانوا طرافي شويه هكا رقيق ولا شي حاجه ماشي مشكل، يكونوا شويه تصغار. المهم انا هكا غادي تجي غير هكا، ماشي بالضروره ما غاديش ندركها كاع كامله. هنا غادي نرش شويه ديال الكركاع، يعني هرمشتو الكركاع مهرمش. المهم انا هنا درت فيه غير شويه داكشي اللي كان صاب عندي. انا خديت واحد شويه ديال المشماش يابس حتى هو غادي نزيدو عليها، قطعته صغير يعني رقيق بزاف.
هنايا غادي نخوي ما تبقى ديال الخليط غادي نخويه. صافي انا غادي نحاول نقاد هذيك العجينه كلها هكا من الفوق باش تدرق ليا الجناب كاملين. من بعد غادي نعاود نحط عليها شويه ديال التفاح، غير شويه يعني ماشي ما غاديش نكثرها نعمرها. وانتم كما كتشوفوا راه كاين الخوا بيناتهم. صافي رشيت شويه داك الكركاع اللي بقى عندي، ومن بعد لحت عليها اللوز افيلي، وغادي نرشا شويه بداك المشماشيه بس اللي بقى لي واحد شويه اللي بقى. المهم كان هذا هو الفيديو ديال اليوم. دابا هنا من بعد عفوا سمحوا لي، من بعد غندخلها للفران، والفران راه كتدي ليا دات ليا ساعه وتقريبا 15 دقيقه اللي دات ليا في الفران. المهم حيت هذه راه فايته تقريبا عندها شي ساعه والفوق بحال ما هكذاك. المهم شعلت الفران على 180 درجه. المهم كما كتشوفوا الكيكه من بعد داك الحلوه ديالنا من بعد ما طابت على الكيك بعد ما طاب، فكنرشوا عليها هكا شويه ديال السكر كلاصي. كنخليتها حتى تبرد مزيان، وعاد رشيت عليها شويه ديال السكر كلاصي على الشكل هذا. المهم هذا اللي ما بغاش يقدر يدهنها بالناباج ولا شي حاجه على حسب، ولا العسل. صافي المهم هنا راه كما كتشوفوا راه غادي نقطع عليكم باش تشوفوا كيفاش جات من الداخل. فكنتمنى ان هذا الفيديو ديالنا الاعجاب ديالكم. وهنا كنبغي نشكر جميع الاخوان والاخوات اللي المغرب وخارج المغرب. وهنا كنقول لكم اخواني اخواتي ما تنسونيش من التعليقات ديالكم واللايك ديالكم. وهنا كنبغي نشكركم بزاف. وهنا كنخليكم مع اخر ديال الفيديو، تنقول لكم السلام عليكم حتى الفيديو اخر ان شاء الله.